ترى ال Centurion ذاك الاول heal التبله، بس طقه واحدة باي سلاح راح يموت. طبعا لازم تبدل. حرفيا تبله. شفته طاير جاي. ما شاء الله. والله الله يقطع. والله يا انه طيره.